لا، الحقيقة ال course حاولت je profite du moment، خاطر finale olympique تتعاش كان مرة في 4 سنين، وحتى انا قلت حتى كان ما جاتش ال médaille نعطي اللي عليا وتالي يصير يصير وخليتها على ربي. صحيح يعني je finis quatrième، يعني quelques secondes du podium، واما يعني ال course كانت قوية ياسر، معناتها عاموا يعني احسن des performances في العالم هوني وعملوا des records olympiques، يعني ثلاثة تعداو تحت ال record olympique. ما منيش نادم على اللي صار، فرحان بال course اللي تعامت. صحيح من الاول بعد التصفيات طمعت في ميداليه، ما جاتش، الله غالب. c'est pas une déception، c'est pas un faux pas، خاطر مازلت عمري 19 سنه، انا هو صغير في ال finale يعني، ومازالت العوام قدامي كل شيء. عمري كان 19 سنه، اللي ربحوا عمرهم 27 و25 سنه، بالترينيري قريب يبطل. donc الحقيقة يعني c'est un bon bilan و c'est يعني نجم تقول تعطي فكرة حلوة على المستقبل، و je suis fier de ce que j'ai accompli. Juste على ال course، كي ترجع فلاش باك هكا، فماش détail ندمت عليه شوي؟ Non، فما حتى détail ندمت عليه. عرفت ال course باش تمشي، يعني باش تخرج من شيرة الاسترالي، عملت اللي عليا باش نخرج معاه، باش نقعد معاه. ما فما حتى détail كنت نجم نبدلو. يعني كنت un peu stressé خاطر عندهم اكثر expérience مني، يعني هذه حاجة معروفة وكل شيء، انا هو الصغير هوني. اما مشيت mentalité بتاع واحد داخل باش يحارب يعني على drapeau، داخل باش يحارب على بلاد وكل شيء، توانسة الكل وراه وكل. Malheureusement, j'ai pas pu يعني récompenser ça avec une médaille. Mais باش تجي، عملت صحيح على les engagements كل شيء، اما بعد ال course هذه الحقيقة برشا حاجات تبدلت في مخي. نحب نعمل معناتها بطوله العالم في المسبح 25 في ديسمبر، نحب نعمل فيها حاجه. كنت ما عملش نزابيها، على ذاك عملت engagement في 10 كيلو و 1500. توا بعد اللي صار تنجم تقول برشا حاجات تبدلت، وباش نزيد نحكي مع staff بتاعي، مع ال coach بتاعي فيليب لوكا و staff الكل، باش نتفاهموا شنو باش نعمل، خاطر يعني بطوله العالم هذيك نحب نعمل فيها حاجة ونحب نبدل اللي صار.